وهنايا البنات غادي ندير واحد شي حريشات ساهلين ماهلين. بالنسبه لهاد الحريشات غنحتاجو 2 كيسان ديال السميده ديال الحلوه. غادي نحتاج كاس ما عمرش خليط ما بين الزبده والزيت. غادي نحتاج ربع كاس ديال الحليب. نورمالمون هي كتعجن بالماء، مي انا ما كيعجبنيش نعجنها بالماء، كنبغي ضروري نزيد الحليب. المهم انا غندير هاد نص كاس تقريبا ديال الحليب. الا خصنا نزيد الماء. غادي نحتاجو مليحه، غادي نحتاج واحد البيضه، وغادي نحتاج خميره حمراء وبيضه. صافي. دونك هادو هما المقادير ديال هاد الحرشه. كما قلت لكم اول حاجه غادي نبدا بها هي السميده. غادي ندير السميده في شوفوا شنو هاد الشيء. غادي ندير السميده في هذا في البول. كما قلت لكم انا غادي ندير غير 2 كيسان، ممكن تضاعفوا المقادير. 2 كيسان ديال السميده، 2 كيسان ديال السميده. ودابا يا البنات من بعد ما درت السميده غادي نزيد عليها شويه ديال الملحه. نسيت واحد العنصر نسيت واحد العنصر. نسيت سنيده. دونك انا غادي نزيد سنيده. السنيده البنات ديروا واحد ربع كاس على حساب. انا درت هذا السكر الاسمر. ها هو. دابا يا البنات انا تنزومي لكم شويه باش يبان. صافي مزيان كما قلت لكم. دابا غادي ندير السنيده. غادي نخلط هاد العناصر هكا ملحه وسنيده. من بعد غادي نزيد هذاك الزيت والزبده. دابا الزيت والزبده خصنا نخدموهم مزيان حتى يدخل ينسجموا مزيان مع الخليط. نخدميهم مزيان. هنا فاش كتنجح هاد الوصفه، يعني ملي كتخدمي هاد السميده مع الزيت والزبده كتجي زوينه يا البنات. انا كتعجبني، كتحمقني سيرتو في الفطور ولا في الكوتي بحال هكا. وانا راه دغيا كتوجد ما كتشدش اليد. صافي. ودابا كديروا لها بحال هكا باش كتشوفيو. ها نتوما شتي كي كتجي. المهم كتجي مخدومه مزيان. دابا غادي نزيد ليها داك ربع كاس ديال الحليب. وبالنسبه للنسمه ديالهم ممكن تنسموا باي حاجه بغيتو. غادي نزيد ديك البيضه. كيجيو هاد الحريشات رائعين رائعين. هاد الحريشات البنات المذاق ديالهم زوين وكيجيو بحال هكا الكوتي كما قلت لكم. سورتو انهم ساهلين. هانتوما دغيا جمعنا المقادير. ماشي ما كتكونش في الدار، يعني كاين في اي دار. صافي خميره وهذا زدتها والبيضه كلهم في دقه واحده. ودابا غادي نخلط الخليط مزيان وان شاء الله غادي نقدمها لكم تشوفوا الطريقه ديال. دونك كما شفتوا راني ما غاديش نحتاج الماء. ها هي ما غاديش نحتاج باقي الماء. نورمالمون الا جاتكم ناشفه غادي تزيدوا الماء على حسب السميده. راه عرفتوا السميده كتختلف. ها نتوما دابا غادي نخليها تشرب وبما تخمر شويه. وديك الساعات غادي نوريكم كيفاش غادي نخدموها. بالنسبه يا البنات اللي الحرشه ديالي غنخليها تشرب مزيان. على ما وجدت انا المقله وقديت البلاصه فين غادي ندير السميده. غير بغيت نشارك معكم البنات واحد الماسك. اش غنقول لكم، خطير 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 خطير. انا راه ما وريتو لكم حتى جربته على البشره ديالي. عطاتو ليا واحد الصديقه ديالي سميتها لبنى، وديك السيده يعني خطيره كقلب على الماسكات زوينين. زعما عطاتني واحد النتيجه اللي تصدمت فيها. والبشره عرفتي كتكون رطبه. عرفتي راه كتجيكم عيب وعار ديروا لها المكياج. عرفتي كتجي واحد لابو زوينه. المهم ان شاء الله غندير لكم فيديو خاص على هاد الكوماج اللي عطاتني ولو ماسك. غير الماسك ها هو كما شفتوا راه فيه مكونات ساهله. فيه الزعتر يا البنات مطحون، وفيه معلقه ديال العسل ومعلقه ديال الزعتر ومعلقه ديال الزعتر ومعلقه ديال مايزينا. دونك هادشي اللي كاين في هاد لو ماسك. ومن قبل ما ديري الماسك ديري كوماج يا البنات. والله الا انا تصدمت بالنتيجه.
خليته هنا، قلت ان شاء الله حتى الغدا ونعاودو. انا ان شاء الله غندير لكم فيديو خاص عليه، غير الا بغيتو نيت هاد لو ماسك والكوماج ديالو، خليوها ليا في لي كومونتير ان شاء الله ونديرها لكم. دونك البنات هذا هو الشكل ديالهم بعد ما درتهم. انا غنشارك معكم كيفاش كيجيو. دونك هادي كنقلبها بحال هكا وكنقلب هكا، شده كمان هذا واحد اليد. دونك كنعاود معكم هادي ملي كنشدها بحال هكا يا بخي كنقلبها، كتجي ساهله يا البنات. غير اهم حاجه هو انكم ترشوا هذا السميده مزيان، ترشوا السميده مزيان، وكيكون هذا هو الشكل ديالهم. شفتوا؟ ما نعاودش لكم البنات الريحه اللي طالعه، ان شاء الله نشارك معكم دابا كيفاش كنحطوهم دابا، لان الشكل ديالهم صافي نضج. انا غادي نبدا نزول فيهم هكا باش نوريكم الطريقه ديالهم ملي كتبغيو تحطوهم. واو سخونين. كما قلت لكم غادي نهز شويه ديال السميده هو الاول، نرش بها مقله، كنهز داك الاطار اللي عندي، كنهز العجينه بحال هكا وكندير بحال هكا. بالنسبه لهاد العجينه البنات راه ليها ديك الغطاء ديالها، اللي بغات تستعملوا بيان سور تستعملوا. انا كنكتفي غير بيديا. من بعد غادي ندردر شويه ديال السميده من الفوق، وها هما الحريشات ديالي واجدين. كنتقل الثانيه حتى هي نفس الشيء. نعاود معكم العمليه. ونرش السميده ونحيدها. كيكون هذا سخون ولكن صبروا ماشي سخون بزاف عادي هكا يا البنات. هذا الاطار كيعطي لكم نفس الحجم ديالهم هكا صافي. ومن بعد غنخليهم يطيبوا صافي. هذه هي الطريقه ديالهم، كيجيو بحال هكا، هما كيجيو غزالين. وهنايا البنات هما اخر ثلاثه غادي ندير. هادو نسيتها شويه تحرقات ليا معليش. هنا في الكاسرونه البنات درت شويه البيض تسلق، شعلت على البراد الماء، درت الماء يطيب ان شاء الله باش نحضروا انا وياكم الكوتي ديال هاد العشيه. يا البنات غادي نوريكم طريقتي كيفاش كنحط الطبله ديال اتاي. المهم فرشت لي هاد الفراشيه، درت البراد والكيسان حيت كاين غير انا وليداتي، دونك انا ماشي دائما كندير هاد، غير اليوم بغيت نفركس عليهم شويه وصافي. وهنا يا البنات غادي نحط هادو اللي فيهم كوفيتير الزيت. ما غاديش نحط هادي بلاطو لان الطبيله كما كتشوفوا صغيره، دونك غادي نحط هادو. والحريشات اللي صايبت معكم ها هما، الحريشات اللي درت معكم. وهنا بالنسبه للبيض مسلوق درتو في هاد البارتيات هادو ديال اكسيون هكا، عطاو منظر زوين. وهنا عندي شويه الحلويات ديال العيد هما باقيين، غادي نحطهم هنا. وغادي ندير شويه ديال الاجبان والعسل، درتهم في هادي ديال ايكيا، نحطها حتى هي هنا صافي. هذه هي الطويله ديالي كتجي على هذا الشكل، بقى خبيز. صافي يا البنات غنحط الخبز، غنحط الماس هذا نحطهم هنا ونحط الخبز. هذه هي الطبيله ديالي. من بعد ما حطيت الخبز كتجي الطبيله ديالي على هذا الشكل، كتجي زوينه رويقيه. المهم الخبز، حريشات، شويه الحلوى والبيض مسلوق
والليدام كل حداش كيسمي شويه الاجبان وصافي. وهكا كتجي الطبيله ديالي. غادي ندير الكوتي ديالي انا ووليداتي، حيت غير انا وياهم اللي كاينين في الدار. ومن بعد ان شاء الله لان مع ديك 8 ونص هكا معروضه لواحد العراسيه غير لا فامي هكا اللي غادي يكونوا. دونك غادي نبدا نحضر، نوجد راسي ونحضرهم باش ان شاء الله نمشيو. غادي يطرقوني خويا ومرتو تما نطرقوا الوالده وغادي نمشيو للعراسيه ونديكم معايا اكيد. وغادي نمشيو دابا ان شاء الله باش نطرقوا الوالده وسميتهم وصافي. لبست حوايجي قديت لحالتي، لبست غير هاد القفطان كان عندي ما كريت ما والو. لبست هاد القفيطين في الكحل وفي هاد اللي هاد الطرزه هادي بهذا بلاغجونتي وصافي. ودرت الفولار حتى هو في لارجونتي وهزيت هاد الصاك اللي في الكري والابيض وصافي. وقديت حالتي درت شويه الماء شويه الميكاب وصافي هادشي اللي كاين. ودابا غادي نمشيو لهذا نمشيو عند الوالده حتى هي وجدت راسها باش نمشيو ان شاء الله مجموعين المناسبه. سمحوا لي كاميرا كتحرك هنا حيت الطرقان تبارك الله زوينين بزاف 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 مسرحين داكشي علاش كتحرك ليا هذا بورطابل في يديا. وهنايا البنات وصلنا حتى الدار عند الوالده كنتسناوها تهبط. ودابا بغيت نوريكم القفطان كيفاش كيجي. هذيك الساعه مكازه في الطوموبيل ما غاديش يبان لكم مزيان. هذا هو السويك اللي قلت لكم هزيت وصافي. نضمه ديال هذا الصنطه في هاد في لارجونتي وقفطان في الكحل، المهم شي حاجه خفيفه وصافي. وهذا ديال مرت خويا حتى هي لابسه في الموبرا. وهنايا البنات دخلنا للدار فين كاين العرس. حيدت الصوت لان كنصدع بزاف ما باش نديرونجيكم داك الصداع. دونك صافي تلاقيت هاد الطبيله فيها غير بنات عماماتي وعماتي. دونك جلسنا نيت معاهم. هذه مرت خويا وهذه بنت عمتي وهذه عمتي وهنا الوالده وبنت خويا. صافي هادشي اللي كاين هنا. هيا عمتي كتقول لكم باي باي وكتقول لكم ديروا لي جيم وطلعوا فيها مزيان. المهم كنضحكوا وصافي باش نبدلوا الجو وصافي. هنا واحد بنت عمتي يلاه هانتوما يا البنات شوفوا كي درت المخترعه ديالنا كيصا معنا في الطبله. قدات هذاك الشيء وهذاك والورق من الوسط والباقي بلا ما نوريه لكم. وهنايا البنات غادي نقول لكم بسلامه ونخليكم ان شاء الله حتى الفيديو الماجي. وكنتمنى يعجبكم وما تنساوش التعليق ديالكم واللايك.